السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كنتمنوا تكونوا بالف خير ان شاء الله. كيف كنوعدكم مشاهدينا الكرام ديما بالجديد بالنسبة للشقق اللي كتواجد في ال centre ديال سيدي رحال الشاطئ. ان شاء الله نقدم لكم شقه اللي جات شوكيه بصالون، جوج ديال البيوت، كوزينه وحمام، بثمن اللي جد مناسب، يعني الثمن ديال 41 مليون قابل للتفاوض مع صاحب العقار. يعني على بركة الله، l'entrée هو هذا. l'entrée عندنا باب blindé. على l'entrée كنلقاو الحمام اللي جاب واحد المساحة اللي كبيرة تبارك الله وممتازه، وثمن اللي جد مناسب مشاهدينا الكرام. بيبان عود، حمام اللي جا كبير تبارك الله باللون الابيض. شوفوا الصالون، الصالون اللي جات فيه 5 متر على 3 متر. عندنا فيه صباغة الخيال، صباغة الحيط باللون الابيض، faux plafond اللي جا شاعل ب LED و les spots، الزليج 60 60 ل 60 compacto على شكل الرخام. la cuisine هادي مخدومة بالعود، عندنا فيها الباركو والشرجم. شوفوا الغرفة الاولى اللي عندنا فيها البلاكار، عندنا فيها الباركو، عندنا فيها الشرجم كذلك. كتشوفوا معايا يعني design اللي ممتاز، يعني 6 ديال الدقائق او 7 ديال الدقائق على رجليك للبحر. كنتواجدوا في ال centre ديال سيدي رحال الشاطئ مشاهدينا الكرام. شقق اللي جات بلمسه عصرية في la finition و design اللي ممتاز كذلك، يعني الشقة اللي جات ممتازه. عندنا في كل étage ثلاثة ديال الشقات، ال meuble R+2. المجموع ديال الشقق عندنا ستة ديال الشقق، وفي ال rez-de-chaussée عندنا جوج ديال الشقق، عندنا الباب ديالهم مستقل. يعني الناس اللي intéressés بالشقق اللي يكون الباب ديالها بوحدو، راه ان شاء الله نحط لكم الفيديو ديالها. وحده شقه وحده تباعت، مازال عندنا الشقة اللي جات شوكيه، يعني الباب ديالها بوحدو مستقل، وثمن ان شاء الله راه مناسب وقابل للنقاش، يعني 41 مليون. كنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم مشاهدينا الكرام. اي استشاره مرحبا بكم، ما عليكم غير اتصلوا بنا تاخذوا معنا موعد. اللي بغى يزور يشوف هاد الشقق، راه شقق اللي جات ممتازه، عندنا فيهم deux chambres و trois chambres بثمن اللي مناسب، وقريبه للبحر كذلك وقريبه للطريق الرئيسيه. كنشكركم مشاهدينا الكرام على المشاهدة ديالكم للقناة ديالنا والدعم ديالنا للقناه. واي استشاره بالنسبة للعقار اللي كيتواجد في سيدي رحال، ما عليكم غير اتصلوا بينا. راه نخلي لكم الرقم ديالي 06 78 78 45 61. شكرا على المشاهده.